اليوم راح نتوسع، راح نروح لغير دول، راح نروح لغير اعمار، راح نشوف مختلف الجنسيات، بس نركز على طيور الجنة وشباب المستقبل، الاطفال. انا اختاريت لكم 4 شخصيات مهمة، 2 منهم يسوون فلوقات و2 حشاشة من الطفولة. راح ارايكم اياهم واحد ورا الاخ، بس خلينا نعوف الموضوع الكبير بعدين. هسه انتم شوفوا شوي شوي هو راح ياخذ الموضوع، راح تشوفوا شلون كله مرتبط. مثلا عندكم الاخ العزيز اللي نستهل الموضوع به ونبدي الموضوع به، الغالي محترف الافلام والشنو؟ والالعاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعت لكم ايمن من جديد من قناة محترف الالعاب، وهي لعبة ماينكرافت، اللعبة الثالثة، وهي لعبة كول اوف ديوتي بلاك اوبس وجميع اجزائها. اللعبة الثانية وهي لعبة فيفا 15. اللعبة الأولى وهي لعبة جراند أو GTA 5. إذا عجبك المقطع لا تنسى الاشتراك في قناة محترف الألعاب، like، subscribe. إلى اللقاء. شفتوا هذا مثلا؟ شفتوا هذا؟ كان البداية، بس هسه رايكم فد شيء أحلى، فد شيء ممكن أزعل من الناس. هذا يعني رابر قديم بالسوق وعنده قناة ودا ينزل، وأنصحكم إنكم تتابعوه. شوفوا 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 شوفوا. ليش ما تسمع كلامي وانت لابس سماعة بذانك، وهالسماعة بتشتغل عرب عليك بتشتغل، ما يصير هي، ما يصير هي، ما يصير هي تلبسها على ذانك وتسمع اغاني الظهور، حرام تلبس، حرام عليك تلبس السماعة وتغني الظهور، حرام عليك، لازم برا الاذان تغني، لازم برا الاذان. بعدكم ما شايفين شي، صدقوني صدقوني بعدكم ما شايفين شي، هذا ولا شي. كرابر هذا عظيم. يقول لك لو تعبد النساء لا تعبد الشيطان، يقول لك اني اعبد الشيطان، بس انت لازم تعبد النساء، لا انت ماسوني لازم تعبد الشيطان، واذا انت مو ماسوني لازم تعبد النساء، وانت حرام. شوفوا الثالث، شوفوا الثالث، الثالث اكو فد واحد بدون ذكر اسامي متعارك وياهم، هم 2 اصدقاء اخوان جيران ما ادري الى، المهم هذاك حاكي عليهم هم حاكيين عليه، عبارة عن رزالة مصفطة لذاك. شوف عمنا شارك الخرا، شلونكم شباب؟ اليوم جايكم برد هيران متابعينك، تروح متابعينك شوفوا 104 كانوا هسه راحوا يمكن 66. هسه انت شايف نفسك؟ شايف نفسك؟ اكدون عليك. لكن انت تمشي، لكن انت قندرتك ما هاي قمت تغار بيك دوده هيك دوده. يعني انا ايش كم شهر نزلت بالخمس فيديوهات. لاحظتوا شباب المستقبل، شباب المستقبل احلامنا الورديه كلها بدنا نبنيها على الجيل الجاي باذن الله، باذن الله الجيل الجاي، الجيل الجاي رفيع المستوى. اللي شو اسمه، جبت لكم محمد فلوجز. هيدا محمد هو من سوريا بزين. محمد شوفوا. كيفك عمو؟ ليش بتقول لي كيفك؟ انا بنت. انت بنت؟ ما شفتك. يعني هو ما فرقت له اذا انت بنت لو مو بنت، بنت على روحك من الخوف احتمال. انا مسمية ال profile تبعي سارة. سارة؟ والله تشرفنا فيك يا سارة. شكرا. شو الاسم؟ الأرنب الضايع. الأرنب الضايع؟ طب وين بقدر الاقيه؟ بتحب الأرانب؟ ايه بحب الأرانب، بس وين بقدر الاقي الأرنب الضايع؟ يمكن يجيك التعلى الأرنب لائم. موجود، اعطيني عنوانك ونبعته لك. عيب عليك، ليش بدك عنواني؟ ما بدك تلعب بيه فد يوم من الايام؟ شوف الاقوى، شوف الاقوى. ومتشلب. طبعا من جدة اقعد اباوع على الجهال وهاي هواية طلعت، ورفضت انه اطلعهم بالفيديو، رفضت انه اطلعهم بطريقة ما حلوة، لانه شفت انه عندهم فد قدرة على انه يسوون فد شيء حلو، يقدمون فد شيء مفيد، فما ردت احكي عليهم على مود لا ياخذون انه انا دا اهاجم اي احد او فد شيء، لا بالعكس كلش فرحت من لقيت هواية شباب، هواية مراهقين العفو، من شاب يجي ورا المراهق دا يحاولون يسوون فد شيء، دا يحاولون يقدمون فد شيء، بس انقهرت عليهم لانه ذكرت شغله، اني من كنت مراهق من كنت جاهل، يمكن لو كان اكو يوتيوب وانترنت بذاك الوقت كان سويت لي قناه، اعتقد، لان انا حسب ما اتذكر روحي بذيك الفتره، يعني فتره الصحفي، اقعد احكي بالمايك علي بشار. الشيء الوحيد اللي كان مانعني انه ماكو انترنت نقدر ننزل بيه على اليوتيوب، وما كان اكو اصلا يوتيوب، فحطيت روحي بمكانهم، ما الومهم، بس البيئة هي اللي دا تضطرهم انه يسوون هيك، من دا يشوفون هذا وذاك وهذا دا يسوون، يقول لك ليش اني ما اسوي؟ وطبعا غير اللي كل يوم نازل مثلا تحديات، تحدي اكل الماء، تحدي الماء، انواع واشكال التحديات السخيفة، من وياك ومعجون سنون ويا مي وصابون وشربه. فاليوم راح القى تحدي، انا متاكد، تحدي اكل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هسه نريد نسوي تحدي انا ويحيى، يحيى هسه يجيكم. اقطع صخلة، روح اكل، هذا هاي مكسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عيسى علي، واليوم راح نقدم لكم هذه واللي يطلع لك التحدي تسويها، تابعوني. راح نسحب اول واحدة، والحين التحدي اسوي 5 ضغط، تابعوني مع التحدي. والحين راح نسحب التحدي الثاني. الحين اغني اغنية. الحين افرش، والحين راح افرش الثاني بنوتيلا. المهم اقل شيء تقدر تسويه، اول شيء تقدر تبدي تتعلمه هو الفرق بين هذه الضاد وهذه الضاد. هذا اعتبره الواجب المنزلي مالتك لحد الاسبوع الجاي، على ما تشوف شلون راح نلتزم الاخوان اللي مثل هذا واللي مثل هذا. اذا عجبك المقطع لا تنسى الاشتراك في قناة محترف الالعاب، like، subscribe. الى اللقاء.